عمي عقيل، اول تالي ذكرني اليوم، ايش جابك؟ والله يا عمي انت عزيز، بس الظروف. ظروف يا عقيل؟ مو ظروف، لان ابوك ما يحكي وياي، انت ما تجيني. يا عمي انت تدري بابوك عصبي ومانعني، ما اقدر اخالف ابوي. مو مشكلة ابويا، مو مشكله، هسه تريد شنو انا حاضر. عمي انا جاي على الله وعليك، رايد بنيتك على سنة الله ورسوله. تخطب بنتي؟ اتشرف بك، ليش لا؟ بس ابويا جيب ابوك وتعال. اجيب ابوي؟ ها ابويا، شو صفن؟ طبعا تجيب ابوك، جيب ابوك اخطبها وهلا بيك. عمي تريد الصدق؟ ابوي ما قابل، بس انا بنت عمي ورايتها. ابوك ما راضي ها؟ وتريد تكمر، يلا ابويا بدربك بدربك. حسبي الله ونعم الوكيل بيكم اثنيناتكم. الله الله، خاف يصير فيها شيء، دير بالك على سعودي. قول يا طارق، قول يلا قوم بسلامة ان شاء الله. والله الله سعودي ما عادل. سعودي ما ابي شيء، ان شاء الله تكمل مهمتنا ونرجع للبيت. قول يلا. لا مستحيل، قلب علاوي قلبه لمبي مو طبيعي. قول يلا طارق، قول يلا، قول يلا طارق. يا الله. كاظم، ما طول السالفة واحد يعرف الثاني بيها، قويسم ليش ما يصير حلقة؟ لا يصير غير. نسيت ابو حميد؟ ترى هاي مصيبة كلها انت السبب بيها. كاظم، صحيح انا السبب، بس من هو النفذ؟ يعني ايش رايك تسوي؟ تبلغ؟ الهوى لك، بلغ. انا بلغ؟ لا لا يا كاظم، بس خلي قويسم قطعك. ابو حميد، قويسم يزيد حلقة، بس انت اعطيه حقه. ما له يم حق، اليوم وباكر وعقبة كل شيء ما له يم. هاي هي، اذا ابويا انت المشتري الطلابه.